إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فمن نواقض الإسلام مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين، والدليل قوله تعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فهذا ناقض من نواقض الإسلام، وهو يؤول في النهاية إلى الأصل الكبير العظيم الذي أغفله كثير من المسلمين، وهو الولاء والبراء. لقد صار نسيا منسيا عند كثير من المسلمين، وصار مميعا مذكورا عند طوائف من الداعين إلى دين الإسلام الحنيف، ولم يسعد بذلك نفسا ولم يقر به عينا من حيث الاتباع والمتابعة إلا أهل السنة الذين أقامهم الله تبارك وتعالى على الجادة المستقيم. مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين من نواقض دين الإسلام العظيم، والمظاهرة معناها المعاونة، ومظاهرة المشركين على المسلمين إعانة الكفار على قتال المسلمين وأذية المسلمين. وكذلك من أحب الكفار فإنه يكفر، وهذا هو التولي. ومن يتولهم منكم فإنه منهم، يتولاهم بالمناصرة والمعاونة أو يتولاهم بالمحبة فإنه يكفر، لأنه أحب الكفر وأحب الكفار، فيكفر بذلك. إذا أحبهم معناه أنه لم ينكر الكفر، ومن لم ينكر الكفر فهو كافر. قال جل وعلا: ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين، وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين، بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم
ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. أي يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله لا تتخذوا الذين غضب الله عليهم لكفرهم أصدقاء وأخلاء قد يئسوا من ثواب الله في الآخرة كما يئس الكفار المقبورون من رحمة الله في الآخرة حين شاهدوا حقيقة الأمر وعلموا علم اليقين أنهم لا نصيب لهم منه. المظاهرة المعاونة. قال الراغب: ظهر عليه غلبة. وقال: إنهم إن يظهروا عليكم. وظاهرته عاونته. قال تعالى: وظاهروا على إخراجكم. وإن تظاهرا عليه أي وإن تعاونا عليه. فالمظاهرة المعاونة. قال الخليل رحمه الله: الظهير العون والمظاهر المعاون، وهما يتظاهران أي يتعاونان. وقال تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: فلا تكونن ظهيرا للكافرين، أي مواليا لهم ومساعدا. أصل الموالاة القرب والمحبة، فالموالي هو المحب والقريب. قال ابن فارس: الواو واللام والياء أصل صحيح يدل على قرب، من ذلك الولي أي القرب. يقال تباعد بعد ولي أي بعد قرب، والباب كله راجع إلى القرب. وقال الجوهري: الولي القرب والدنو. يقال تباعد بعد ولي وكل مما يليك أي مما يقاربك. والولي ضد العدو، والموالاة ضد المعاداة، والولاية النصر. قال شيخ الإسلام رحمه الله: الولاية ضد العداوة، وأصل الولاية المحبة والقرب، وأصل العداوة البغض والبعد. والولي القريب. يقال هذا يلي هذا أي يقرب منه. ومنه قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق على صحته: ألحقوا الفرائض بأهلها، فما بقي فلأولى رجل ذكر. هذا تعريف الولاء في اللغة، وهو يدور على هذا المعنى الذي مر. وأما تعريف الولاء شرعا فهو حب الله تعالى ورسوله ودين الإسلام وأتباعه المسلمين، ونصرة الله تعالى ورسوله ودين الإسلام وأتباعه المسلمين. فالولاء موافقة العبد ربه فيما يحبه ويرضاه من الأقوال والأفعال والاعتقادات والذوات. فعلامة ولي الله محبته لما يحب الله، ورضاه بما يرضي الله، وعلمه بذلك كله، وميله إليه على وجه الملازمة له. فمن الولاء محبته المؤمنين ومناصرتهم ومعاونتهم وتولي شؤونهم. وأما البراء فهو مصدر برئت، ومعنى برئ تنزه وتباعد. فالتباعد من الشيء ومزايلته
هو أحد أصلي معنى هذه الكلمة، والأصل الثاني هو الخلق، ومنه اسمه تعالى البارئ. ومن الأصل الأول وهو التباعد من الشيء ومزايلته البرء، وهو السلامة من المرض، والبراءة من العيب والمكروه. فهذا تعريف البراء في اللغة. وأما تعريف البراء شرعا فهو موافقة العبد ربه فيما يسخطه ويكرهه ولا يرضاه من الأقوال والأفعال والاعتقادات. فعلامة البراء الشرعية هي البغض لما يبغضه الله على وجه الملازمة والاستمرار على ذلك. فالبراء هو بغض الطواغيت التي تعبد من دون الله تعالى من الأصنام المادية والمعنوية كالأهواء والآراء، وبغض الكفر بجميع ملله وأتباعه الكافرين ومعاداة ذلك كله. والبراء هو البراءة من المشركين والكفار والبعد عنهم، وذلك ببغضهم وعداوتهم. والبراءة من دينهم هي من صلب البراء. ومن مقتضيات الإقرار بالشهادتين البراءة من الشرك، ويلزم منها البراءة من المشركين، فإن الله تعالى افترض علينا جميعا عداوة المشركين وترك موالاتهم، كما أوجب علينا جميعا محبة المؤمنين ومناصرتهم بالقول والفعل. فمن أباح الشرك أو تولى المشركين وذب ودافع عنهم أو عاد الموحدين وتبرأ منهم فهو ممن أسقط حرمة لا إله إلا الله ولم يعظمها ولا قام بحقها، ولو زعم أنه مسلم وأنه من أهلها القائمين بحرمتها. قال الشيخ عبد الرحمن بن حسن: إن التوحيد هو إفراد الله بالعبادة، ولا يحصل ذلك إلا بالبراءة من الشرك والمشركين باطنا وظاهرا، كما ذكر الله تعالى عن إمام الحنفاء عليه الصلاة والسلام في قوله تعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. ومن الأدلة على هذا المعنى قوله تعالى: قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وقال تعالى: وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقال تعالى: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وقال تعالى: قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقال تعالى: وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. وقال تعالى: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقال تعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. وقال تعالى: ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقال تعالى: ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
وقال تعالى: وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. فتأمل هذه الآيات ثم انظر كيف أكد الباري جل وعلا على رسله والمؤمنين ب12 آية في البراءة من المشركين، ومدحهم بهذه الصفة. وهذا كله يدل بلا ريب على أن الله أوجب على المؤمنين البراءة من كل مشرك، وأمر بإظهار العداوة والبغضاء للكفار عامة وللمحاربين منهم خاصة، وحرم على المؤمنين موالاتهم والركون إليهم. وقد دلت نصوص الكتاب والسنة على وجوب موالاة المؤمنين ووجوب معاداة الكافرين. ومناط التكفير بالموالاة للكافرين أو المعاداة للمؤمنين هو ما كان متعلقا بالدين، فإذا وجد مسلم يوالي الكفار محبة ونصرة لدينهم ويعادي المؤمنين كرها للإسلام فهذا لا شك في كفره. قال تعالى في وجوب موالاة المؤمنين: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. قال الشيخ السعدي رحمه الله: أخبر تعالى من يجب ويتعين توليه، وذكر فائدة ذلك ومصلحته فقال: إنما وليكم الله ورسوله. الآية: فولاية الله تدرك بالإيمان والتقوى، فكل من كان مؤمنا تقيا كان لله وليا، ومن كان لله وليا فهو ولي لرسوله، ومن تولى الله ورسوله كان تمام ذلك تولي من تولاه، وهم المؤمنون الذين قاموا بالإيمان ظاهرا وباطنا وأخلصوا للمعبود. فأداة الحصر في قوله إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا تدل على أنه يجب قصر الولاية على المذكورين والتبري من ولاية غيرهم، فلا يوالي إلا من ذكر الله رب العالمين في هذه الآية، إذ الولاء مقصور عليهم: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا. والبراء إنما يكون من ولاية غيرهم. وقال تعالى في وجوب معاداة الكافرين: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال تعالى: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه. وقال تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. وقد أخبر الله تعالى في هذه الآية أنك لا تجد من يؤمن بالله واليوم الآخر إيمانا حقيقيا ثم تصدر منه موادة لمن حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب، وأن هذا الجمع مناف للإيمان مضاد له، إذ لا يجتمع الإيمان بالله واليوم الآخر مع مودة ومحبة من حاد الله ورسوله إلا كما يجتمع الضدان. وعقيدة الولاء والبراء عظيمة المنزلة،
جليلة القدر في دين الله تعالى، فهي جزء من معنى الشهادة، وهو النفي في لا إله إلا الله، ومعناه البراء من كل ما يعبد من دون الله وعابده. وقد قال الله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. والطاغوت كل ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع. وعقيدة الولاء والبراء شرط في الإيمان. قال تعالى: ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. قال شيخ الإسلام رحمه الله عن هذه الآية: ذكر جملة شرطية تقتضي أنه إذا وجد الشرط وجد المشروط، فقال جل وعلا: ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء، فدل على أن الإيمان المذكور ينفي اتخاذهم أولياء ويضاده، لا يجتمع الإيمان واتخاذهم أولياء في القلب. ودل ذلك على أن من اتخذهم أولياء ما فعل الإيمان الواجب من الإيمان بالله والنبي وما أنزل إليه. عقيدة الولاء والبراء أوثق عرى الإيمان، فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الذي رواه الطبراني في الكبير والطيالسي، وقال الألباني في السلسلة الصحيحة: الحديث بمجموع طرقه يرتقي إلى درجة الحسن على الأقل، وصححه في صحيح الجامع. قال صلى الله عليه وسلم: أوثق عرى الإيمان الموالاة في الله والمعاداة في الله والحب في الله والبغض في الله. رواه الطبراني في الكبير من روايات ابن عباس رضي الله عنهما، ورواه الطيالسي والطبراني من روايات ابن مسعود رضي الله عنه. وفي المسند للإمام أحمد من رواية البراء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أوثق عرى الإيمان أن تحب في الله وتبغض في الله. وأخرجه ابن أبي شيبة في الإيمان ووكيع في الزهد. فلا يتم الدين ولا يقام علم الجهاد أو علم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إلا بالحب في الله والبغض في الله والمعاداة في الله والموالاة في الله. ولو كان الناس متفقين على طريقة واحدة ومحبة من غير عداوة ولا بغضاء لم يكن ثمة فرقان بين الحق والباطل، ولا بين المؤمنين والكافرين، ولا بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان. وعقيدة الولاء والبراء من أسباب تذوق القلب حلاوة الإيمان. ففي صحيح مسلم من رواية أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. وفي الصحيحين من روايته رضي الله عنه يرفعه: ثلاث من كن فيه وجد طعم الإيمان: من كان يحب المرء لا يحبه إلا لله، ومن كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، ومن كان أن يلقى في النار أحب إليه من أن يرجع في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه.
قال العلامة ابن القيم رحمه الله: وهذا الحب والبغض تحقيق شهادة أن لا إله إلا الله، وهو إثبات تأله القلب لله ومحبته، ونفي تألهه لغيره وكراهته. فلا يكفي أن يعبد الله ويحبه ويتوكل عليه وينيب إليه ويخافه ويرجوه حتى يترك عبادة غيره والتوكل عليه والإنابة إليه وخوفه ورجاه ويبغض ذلك. وتأمل في قوله رحمه الله تعالى: فلا يكفي أن يعبد الله ويحبه ويتوكل عليه وينيب إليه ويخافه ويرجوه حتى يترك عبادة غيره والتوكل عليه والإنابة إليه وخوفه ورجاه ويبغض ذلك. وعقيدة الولاء والبراء هي الصلة الباقية بين الناس يوم القيامة، كما قال سبحانه: إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. قال ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: وتقطعت بهم الأسباب المودة، ففسرها رضي الله عنه بالمودة، وتقطعت بهم الأسباب أي المودة. وعدم تحقيق عقيدة الولاء والبراء قد يدخل في الكفر. قال تعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منهم. وعقيدة الولاء والبراء عصمة من الفتن. قال تعالى: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. فإذا لم تتحقق هذه العقيدة وقعت الفتنة في الأرض ودب فيها الفساد العظيم. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. وتحقيق عقيدة الولاء والبراء سبب لحصول النعم والخيرات في الدنيا والثناء الحسن في الدنيا والآخرة. قال جل وعلا في حق الخليل إبراهيم عليه السلام: فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. قال شيخ الإسلام رحمه الله: على المؤمن أن يعادي في الله ويوالي في الله، فإن كان هناك مؤمن فعليه أن يواليه وإن ظلمه، فإن الظلم لا يقطع الموالاة الإيمانية. قال تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فجعلهم إخوة مع وجود القتال والبغي وأمر بالإصلاح بينهم. فليتدبر المؤمن أن المؤمن تجب موالاته وإن ظلمك واعتدى عليك، والكافر تجب معاداته وإن أعطاك وأحسن إليك. فإن الله تعالى بعث الرسل وأنزل الكتب ليكون الدين كله لله، فيكون الحب لأوليائه والبغض لأعدائه، والإكرام والثواب لأوليائه، والإهانة والعقاب لأعدائه. انتهى كلام شيخ الإسلام رحمه الله تعالى رحمة واسعة. والناس بالنسبة للولاء والبراء على 3 أقسام. القسم الأول من يستحق الولاء المطلق والمحبة الخالصة التي لا عداوة معه، وهم المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وقاموا بشعائر الإسلام من قيام بالواجبات واجتناب للمحرمات مخلصين لله الدين. وهم المؤمنون الخلص من الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين، وفي مقدمتهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم أمهات المؤمنين وآل بيته
الطيبون الطاهرون وصحابته الغر الميامين، ثم التابعون والقرون المفضلة وسلف هذه الأمة وأئمتها ومن تبعهم بإحسان من أهل العلم واليقين والاستقامة والدين. فهذا هو القسم الذي يستحق الولاء المطلق والمحبة الخالصة التي لا عداوة معه. وأما القسم الثاني فهم من يستحق البراء مطلقا، وهو المشرك والكافر، سواء كان يهوديا أو نصرانيا أو مجوسيا أو غير ذلك. وهذا الحكم في من فعل مكفرا من المسلمين اقتضى ردته من دعاء غير الله أو الاستغاثة بغيره فيما لا يقدر عليه إلا الله، أو أنكر وجود الله، أو سبه تعالى، أو سب رسوله صلى الله عليه وسلم، أو سب دينه ونحو ذلك، فيبغض ويعادى بغضا ومعاداة خالصين لا محبة ولا موالاة معهما. وهذا يتنزل على الكفار الخلص من الكفار والمشركين، وكذا على المنافقين والمرتدين والملحدين على اختلاف أجناسه، كما قال جل وعلا: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. وقال تعالى عائبا على بني إسرائيل: ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. فهذا هو القسم الثاني من أقسام الناس بالنسبة للولاء والبراء، وهم من يستحق البراء مطلقا. وأما القسم الثالث فهم من يستحق الولاء من جهة ويستحق البراء من جهة أخرى، وهو المسلم العاصي الذي يهمل في بعض الواجبات ويفعل بعض المحرمات التي لا يصل تركها إلى الكفر الأكبر. فهذا القسم يجتمع فيه المحبة والعداوة، فيحب من وجه ويبغض من وجه، وهم عصاة المؤمنين، يحبون لما فيهم من الإيمان خلافا للخوارج والمعتزلة الذين يخرجونهم من الإسلام، ويبغضون لما فيهم من المعصية التي هي دون الكفر والشرك خلافا للمرجئة الذين يجعلون إيمانهم كاملا مهما فعلوا من المعاصي وتركوا من الفرائض. ومحبة أهل هذا القسم تقتضي مناصحتهم والإنكار عليهم، فلا يجوز السكوت على معاصيهم، بل ينكر عليهم ويؤمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وتقام عليهم الحدود والتعزيرات حتى يكفوا عن معاصيهم ويتوبوا عن سيئاتهم. قال شيخ الإسلام رحمه الله: والفاسق الملي يعطى من الموالاة بقدر إيمانه، ويعطى من المعاداة بقدر فسقه. فإن مذهب أهل السنة والجماعة أن الفاسق الملي له الثواب والعقاب إذا لم يعفو الله عنه. وقال رحمه الله: وإذا اجتمع في الرجل الواحد خير وشر وفجور وطاعة ومعصية وطاعة وسنة وبدعة استحق من الموالاة والثواب بقدر ما فيه من الخير، واستحق من المعاداة والعقاب بحسب ما فيه من الشر. فيجتمع في الشخص الواحد موجبات الإكرام والإهانة، فيجتمع له من هذا وهذا، كاللص الفقير تقطع يده لسرقته ويعطى من بيت المال ما يكفيه لحاجته.
هذا هو الأصل الذي اتفق عليه أهل السنة والجماعة، وخالفهم الخوارج والمعتزلة ومن وافقهم عليه، فلم يجعلوا الناس إلا مستحقا للثواب فقط، وإلا مستحقا للعقاب فقط. وأهل السنة يقولون إن الله يعذب من أهل الكبائر من يعذبه، ثم يخرجهم منها بشفاعة من يأذن. للولاء والبراء مظاهر تدل عليهما. أولا من مظاهر موالاة الكافرين التشبه بهم في الملبس والكلام وغيرهم، فالتشبه بالكفار في الملبس وفي الكلام وغير ذلك من مواضعاتهم، هذا من مظاهر موالاة الكافرين. ومن مظاهر موالاة الكافرين الإقامة في بلادهم وعدم الانتقال منها إلى بلد المسلمين لأجل الفرار بالدين. ومن مظاهر موالاة الكافرين السفر إلى بلادهم لغرض النزهة ومتعة النفس. ومن مظاهر موالاة الكافرين إعاناتهم ومناصرتهم على المسلمين ومظاهرتهم والدفاع عنه. ومن مظاهر موالاة الكافرين الاستعانة بهم والثقة بهم وتوليتهم المناصب التي فيها أسرار المسلمين واتخاذهم بطانة ومستشارين. ومن مظاهر موالاة الكافرين التأريخ بتاريخهم الذي يعبر عن طقوسهم وأعيادهم كالتاريخ النصراني. ومن مظاهر موالاة الكافرين مشاركتهم في أعيادهم أو مساعدتهم على إقامتها أو تهنئتهم بمناسباتها أو حضور إقامتها. ومن مظاهر موالاة الكافرين مدحهم والإشادة بما هم عليه من المدنية والحضارة والإعجاب بأخلاقهم ومهاراتهم دون نظر إلى عقائدهم الباطلة ودينهم الفاسد. ومن مظاهر موالاة الكافرين التسمي بأسمائهم. ومن مظاهر موالاة الكافرين الاستغفار لهم والترحم عليهم. وفي المقابل من مظاهر موالاة المؤمنين الهجرة إلى بلاد المسلمين وهجر بلاد الكافرين. ومن مظاهر موالاة المؤمنين مناصرة المسلمين ومعاونتهم بالنفس والمال واللسان فيما يحتاجون إليه في دينهم ودنياهم. ومن مظاهر موالاة المؤمنين التألم لألمهم والسرور بسرورهم. ومن مظاهر موالاة المؤمنين النصح لهم ومحبة الخير لهم وعدم غشهم وخديعتهم. ومن مظاهر موالاة المؤمنين احترامهم وتوقيرهم وعدم تنقصهم وعيبهم. ومن مظاهر موالاة المؤمنين أن يكون معهم في حالي العسر واليسر والشدة والرخاء. ومن مظاهر موالاة المؤمنين زيارتهم ومحبة الالتقاء بهم والاجتماع معهم. ومن مظاهر موالاة المؤمنين احترام حقوقهم والرفق بضعفائهم والدعاء لهم والاستغفار لهم. مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين ناقض من نواقض الإسلام التي ذكرها الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب، وهو ذكر من نواقض الإسلام 10، مع أن نواقض الإسلام أكثر من ذلك بكثير، ولكن إنما ذكر تلك النواقض لأنها مجمع عليها، وهنالك من النواقض دونها ما هو مختلف فيه، فاكتفى بذكر تلك 10 النواقض من نواقض الإسلام لأن أهل العلم أجمعوا على أنها نواقض للإسلام بالحقيقة
ولم يختلفوا في واحد منه. وأيضا لأن ما وراء تلك النواقض من نواقض الإسلام إنما يعود إليها ويؤول بفرعه إلى بعض أصولها. فمظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين من نواقض الإسلام، والمظاهرة من الموالاة الدالة بمادتها على القرب والحب والنصرة والتأييد. وهو مراد الشيخ محمد رحمه الله من هذا الناقض، فمراده ونصرة المشركين على المؤمنين والتقرب إلى المشركين والقرب منهم ومحبتهم وتأييدهم على ما هم عليه وإعانتهم على المسلمين بالمال والنفس والعتاد والرأي. مراده إلى ذلك أيضا الأنس بهم، وهذا النوع من الموالاة للمشركين كفر مخرج من الملة وناقض من نواقض الإسلام العظيم. وعداوة الكفار لا يكفي كونها بالقلب فحسب، بل لا بد أن تكون بالقلب واللسان والبدن. فأما كونها بالقلب فبوجودها وكينونتها فيه، وأما معاداة الكفار باللسان فبسبهم والبراءة منهم وبيان باطلهم والتحذير منهم. وأما عداوة الكفار بالبدن فبهجرهم ومجانبتهم وعدم غشيان مجالسهم. هذا الناقض من نواقض الإسلام من النواقض التي لا يحررها كثير من المسلمين، بل إن كثيرا من المسلمين يوالون الكفار وربما قدموهم على المؤمنين والمسلمين وأعانوهم عليهم إعانة ظاهرة، مع ادعائهم أنهم ما زالوا قائمين على جادة الإسلام العظيم. دين الله تبارك وتعالى لا بد فيه من النفي والإثبات، وهو حقيقة الولاء والبراء، ولا يصح للمسلم دين حتى يأتي بالنفي والإثبات معا، وهو ما دلت عليه الكلمة الطيبة لا إله إلا الله. فالنفي فيها معناه البراءة من كل ما يعبد من دون الله رب العالمين ومن عابده. وأما الإثبات إلا الله فهو إثبات العبادة لله تبارك وتعالى وحده، ويتضمن ذلك أن يوالى من يقوم بذلك ويقيم عليه، كما أن النفي يتضمن ويقتضي أن يكون المرء مجانبا لجادة أهل الشرك والإشراك والكفر والكفران. وإن لم يتحقق هذا الأمر على هذا النحو فما صح للمسلم إسلام بعد. على الإنسان أن يتحرى تحقيق الولاء والبراء في قلبه ونفسه وفي لسانه وبدنه وفي جميع صور حياته، ولأن الإيمان يقتضي أن يجانب الإنسان أهل الشرك والكفر في جميع أحوالهم، في عقيدتهم وفي مواضعاتهم. والرسول صلى الله عليه وآله وسلم فطنت يهود إلى ما كان من شأنه صلى الله عليه وآله وسلم لما قالوا إن هذا الرجل لا يريد أن يدع لنا أمرا من الأمور إلا خالفنا فيه. فالنبي صلى الله عليه وآله وسلم كان حريصا على مخالفة المشركين، والنبي صلى الله عليه وآله وسلم بين ذلك في كثير من الأمور، حتى فيما يتعلق بالشكل الظاهري، ما يتعلق باللحية والشارب، وما يتعلق بالثياب، بل ما يتعلق بالتحية، فإن اليهود يشيرون بأيديهم مسلمين من غير إتيان بصيغة، فنهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن مشابهة المشركين. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم أمر بتنظيف الأفنية
وبين أن اليهود لا تفعل، فأمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بمخالفة المشركين. هذا أصل من أكبر أصول الإسلام. لذلك كسر على هذا الأصل العظيم شيخ الإسلام رحمه الله تعالى كتابه الجليل اقتضاء الصراط المستقيم، مخالفة أصحاب الجحيم، وأتى فيه بكل ما هو ممتع من وجوب مخالفة المشركين في كل أمر من أمورهم، لأن الإسلام ينبغي أن يتميز أهله به عقيدة وعبادة ومعاملة وسلوكا ومنهاجا ومواضعة وطريقة حياة، وكل ذلك لا يمكن أن يكون كذلك إلا بفهم لما جاء به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لما غاب هذا الأصل العظيم صار كثير من المشركين متسللين إلى ديار المسلمين بمعتقداتهم، وصار أهل الإسلام إلا من رحم ربك يقومون بالاحتفال بأعيادهم ويقدسون ذلك ويقدمونه على كثير من ضرورات حياتهم، ويجعلون ذلك مما يتقربون به إلى أولئك المشركين لكي يرضى هؤلاء عنهم ولكي يقروا لهم بأنهم قد صاروا من أهل التمدن والتقدم والتحضر. ما أكثر هذا الأمر في ديار المسلمين، يتبعونهم ويوالونهم في كل شيء، في مآكلهم وفي مشاربهم وفي ألبستهم وفي تقليدهم في طريقة حياتهم، في ركوبهم ونزولهم وأكلهم وشربهم إلى غير ذلك مما هو معلوم. لا بد من تحقيق أصل الولاء والبراء. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم لما نزل المدينة كان حريصا على أن يجعل المسلمين متميزين بدينهم، لأنهم متبوعون وليسوا بتابعين. إذا غام هذا الأصل في حس المسلم أو غاب فاغسل منه يديك، لأنه يكون قد ضاع دينه وإيمانه، وإنا لله وإنا إليه راجعون. وما أكثر من ترى في ديار أهل الإسلام من مظاهر الموالاة للمشركين على المسلمين، ومن رفع راية المشركين فوق راية المؤمنين المسلمين، ومن نصرة للكفار والضلال والمنحرفين والمجرمين من كل أهل الإشراك في الأرض على المسلمين الموحدين الذين يدعون إلى كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بفهم أصحابه ومن تبعهم بإحسان رضي الله عنه. فاحرص على أن تتعلم هذا الأصل وأن تحققه اعتقادا وعملا في الحياة وسلوكا ومنهاجا، والله يرعاك. كثير من الناس لا يحرصون على تعلمه، مع أن ناقضا من نواقض الإسلام يتورط فيه كثير من المسلمين هو الإعراض عن دين الله تعالى، لا يتعلمه ولا يعمل به. والدليل على ذلك قوله تعالى: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. فيعرض عن دين الله تعالى لا يتعلمه ولا يعمل به. الإعراض الذي هو ناقض من نواقض الإسلام هو الإعراض الكلي عن تعلم أصل الدين الذي به يكون المرء مسلما، ولو كان جاهلا بتفاصيل الدين، لأن العلم بتفاصيل الدين قد لا يقوم به إلا العلماء وطلبة العلم. وأما الإعراض عن تعلم أصل الدين الذي به يكون المرء مسلما فهذا من نواقض لا إله إلا الله. قال تعالى: والذين كفروا عما أنذروا معرضون. وقال سبحانه: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها
إنا من المجرمين منتقمون. وقال سبحانه: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. وقال سبحانه: وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. فالإعراض عن دين الله لا يهتم به ولا يتعلم، ولو تعلم لا يعمل، يعرض عن تعلم أصل الدين الذي يكون به المرء مسلما، ويعرض عن العمل تبعا. فمن أعرض عن دين الله تعالى لا يتعلمه ولا يعمل به ولا يلتفت إليه فهو مرتد عن دين الإسلام العظيم. والدليل قوله تعالى: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. أعرض عنها بعدما ذكر بها. أما من أعرض كسلا فهذا لا يكفر، ولكن يلام على كسله. والإعراض الذي يدل على عدم الرغبة في العلم أو كراهية العلم هذا هو الكفر بالله والعياذ بالله. الإعراض في اللغة من أعرضت عن الشيء ذهبت فيه عرضا، وأعرضت عنه أضربت وتوليت عنه. وأعرض أظهر عرضة أي ناحيته. وإذا قيل أعرض عني فمعناه ولى مبديا عرضه أي ناحيته. وأعرضت عنه أضربت ووليت عنه. وحقيقته جعل الهمزة للصيرورة أي أخذت عرضا أي جانبا غير الجانب الذي هو فيه. والإعراض عن الشيء الصد عنه. وقد بين الإمام العلامة ابن القيم رحمه الله حقيقة الإعراض الذي يكون كفرا تترتب عليه أحكام الكفر، فقال رحمه الله: وأما كفر الإعراض فأن يعرض بسمعه وقلبه عن الرسول، لا يصدقه ولا يكذبه ولا يعاديه ولا يصغي إلى ما جاء به البتة. ووصف ابن القيم رحمه الله هذا النوع من الكفر بالمحض، فقال رحمه الله: كفر إعراض محض لا ينظر فيه فيما جاء به الرسول، ولا يحبه ولا يبغضه ولا يواليه ولا يعاديه، بل هو معرض عن متابعته ومعاداته. والإعراض عن دين الله الذي يكون الموصوف به كافرا هو الإعراض التام عن دين الله، فلا يكون معه الأصل الذي يدخل به في الإسلام. قال الشيخ سليمان بن السحمان رحمه الله: إن لم يوجد معه الأصل الذي يدخل به الإنسان في الإسلام فهو كافر. وكفره هو سبب الإعراض عن تعلم دينه، لا علمه ولا تعلمه ولا عمل به. وقال رحمه الله: قول السائل: وما الإعراض الذي هو ناقض من نواقض الإسلام، وما الذي يصدق عليه الإعراض؟ أجاب رحمه الله بقوله: نذكر هنا ما ذكره شيخنا عبد اللطيف رحمه الله تعالى لما سئل عن هذه المسألة، فقال: إن أحوال الناس تتفاوت تفاوتا عظيما، وتفاوتهم بحسب درجاتهم في الإيمان إذا كان أصل الإيمان موجودا، والتفريط والترك إنما هو فيما دون ذلك من الواجبات والمستحبات. وأما إذا عدم الأصل الذي يدخل به في الإسلام وأعرض عن هذا بالكلية فهذا كفر إعراض فيه قوله تعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الإنس والجن. وقوله: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. ولكن عليك أن تعلم أن المدار على معرفة حقيقة الأصل وحقيقة القاعدة، وإن اختلف التعبير واللفظ، فإن كثيرا يعرف الأصل والقاعدة ويعبر بغير التعبير المشهور. وتعزيرهم وتوقيرهم كذلك تحته أنواع أيضا، أعظمها رفع شأنهم ونصرتهم على أهل الإسلام ومبانيه وتصويب ما هم عليه،
فهذا وجنسه من المكفرات، ودونه مراتب من التوقير بالأمور الجزئية. انتهى كلامه رحمه الله. قال الشيخ سليمان رحمه الله: فتبين من كلام الشيخ أن الإنسان لا يكفر إلا بالإعراض عن تعلم الأصل الذي يدخل به الإنسان في الإسلام، لا ترك الواجبات والمستحبات. وقال رحمه الله: وأما من ظاهره لا إسلام ولا كفر بل هو جاهل، فنقول هذا الرجل الجاهل إن كان معه الأصل الذي يدخل به الإنسان في الإسلام فهو مسلم، ولو كان جاهلا بتفاصيل دينه، فإنه ليس على عوام المسلمين ممن لا قدرة لهم على معرفة تفاصيل ما شرعه الله ورسوله أن يعرفوا على التفصيل ما يعرفه من أقدره الله على ذلك من علماء المسلمين وأعيانهم فيما شرعه الله ورسوله من الأحكام الدينية، بل عليهم أن يؤمنوا بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم إيمانا عاما مجملا، كما قرر ذلك شيخ الإسلام رحمه الله في المنهاج. وإن لم يوجد معه الأصل الذي يدخل به الإنسان في الإسلام فهو كافر، وكفره هو بسبب الإعراض عن تعلم دينه، لا علمه ولا تعلمه ولا عمل به. والتعبير بأن ظاهره لا إسلام ولا كفر لا معنى له عندي، أي عند الشيخ سليمان ابن سحمان رحمه الله. قال: لأنه لا بد أن يكون مسلما جاهلا أو كافرا جاهلا. فأما أن يكون ظاهره لا إسلام ولا كفر، قال فهذا لا معنى له، لأنه لا بد أن يكون مسلما جاهلا أو كافرا جاهلا. ظهر من هذا أن الإعراض الذي يكفر به المعرض إعراض تام عن دين الله بالكلية، حيث يعدم معه الأصل الذي يدخل به في الإسلام. وأما الإعراض عن فعل الواجبات أو فعل بعض المحرمات وترك بعض المستحبات، فهذا الإعراض يصدر ممن عنده أصل الإيمان الذي يكون به مسلما فلا يكفر به. فالإعراض الكفري هو أن يعرض بسمعه وقلبه عن الرسول، لا يصدقه ولا يكذبه ولا يواليه ولا يعاديه ولا يصغي إلى ما جاء به البتة، فهو إعراض عن تعلم الأصل الذي يدخل به الإنسان في الإسلام. قال شيخ الإسلام الثاني ابن القيم رحمه الله تعالى: إن الله سبحانه وصف المعرضين عن الوحي المعارضين له بعقولهم وآرائهم بالجهل والضلال والحيرة والشك والعمى والريب، فلا يجوز وصفهم بالعلم والعقل والهدى. ومنشأ ضلال هؤلاء من شيئين: أحدهما الإعراض عما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، الثاني معارضته بما يناقضه. فمن ذلك نشأت الاعتقادات المخالفة للكتاب والسنة، فكل من أخبر بخلاف ما أخبر به الرسول صلى الله عليه وسلم عن شيء من أمر الإيمان بالله وبأسمائه وصفاته وأفعاله واليوم الآخر أو غير ذلك فقد ناقضه وعارضه، سواء اعتقد ذلك بجنانه أو قاله بلسانه أو كتبه ببنانه، وهذا حال أهل الجهل المركب. ومن أعرض عما جاء به الرسول ولم يعرفه ولم يتبين ولا عارضه بمعقول أو رأي فهو من أهل الجهل البسيط، وهو أصل المركب. فإن القلب إذا كان خاليا من معرفة الحق واعتقاده والتصديق به ومحبته كان معرضا. القلب إذا كان خاليا من معرفة الحق واعتقاده والتصديق به ومحبته كان معرضا لاعتقاده نقيضه ولتصديقه به، لا سيما في الأمور الإلهية التي هي غاية مطالب البرية. وقال ابن القيم رحمه الله عن المعرضين عن الذكر: إن الله سبحانه أخبر أن من أعرض عن ذكره، وهو الهدى الذي من اتبعه لا يضل ولا يشقى، فإن له معيشة ضنكا
وتكفل لمن حفظ عهده أن يحييه حياة طيبة ويجزيه أجره في الآخرة. فقال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فأخبر سبحانه عن فلاح من تمسك بعهده علما وعملا في العاجلة بالحياة الطيبة وفي الآخرة بأحسن الجزاء، وهذا بعكس من له المعيشة الضنك في الدنيا والبرزخ ونسيانه في العذاب بالآخرة. قال سبحانه: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. فأخبر سبحانه أن من ابتلاه بقرينه من الشياطين وضلاله به إنما كان بسبب إعراضه وعشوه عن ذكره الذي أنزله على رسوله، فكان عقوبة هذا الإعراض أن قيض له شيطانا يقارنه فيصده عن سبيل ربه وطريق فلاح، وهو يحسب أنه مهتد، حتى إذا وافى ربه يوم القيامة مع قرينه وعاين هلاكه وإفلاسه قال: يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. وكل من أعرض عن الاهتداء بالوحي الذي هو ذكر الله فلا بد أن يقول هذا القول يوم القيامة: يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. فإن قيل فهل هذا عذر في ضلاله إذا كان يحسب أنه على هدى كما قال تعالى: ويحسبون أنهم مهتدون؟ هل يقوم هذا لهم عذرا في ضلالهم وقد حسبوا ما هم عليه من الضلال هدى وهداية؟ الجواب: لا عذر لهذا وأمثاله من الضلال الذين منشأ ضلالهم الإعراض عن الوحي الذي جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، ولو ظن أنه مهتد فإنه مفرط بإعراضه عن اتباع داعي الهدى، فإذا ضل فإنما أتي من تفريطه وإعراضه، وهذا بخلاف من كان على ضلالة لعدم بلوغ الرسالة وعجزه عن الوصول إليه، فذاك له حكم آخر. والوعيد في القرآن إنما يتناول الأول، وأما الثاني فإن الله لا يعذب أحدا إلا بعد إقامة الحجة عليه، كما قال تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وقال تعالى: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. وقال تعالى في أهل النار: وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. وقال تعالى: أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين، أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين، أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. وهذا كثير في القرآن العظيم. فها هنا ثلاثة أقسام: الأول من أعرض بسمعه وقلبه عن الرسول، لا يصدقه ولا يكذبه ولا يواليه ولا يعاديه ولا يصغي إلى ما جاء به البتة، فهذا كافر كفرا أكبر، أعرض عن تعلم الأصل الذي يدخل به الإنسان في الإسلام. والثاني من الأقسام الثلاثة من أعرض عن تعلم تفاصيل الدين وتفاصيل الأحكام بسبب الكسل أو عدم التفرغ لذلك، فهذا الإعراض معصية ولا يعد ناقضا من نواقض الإسلام، لأنه لم يعرض عن الأصل الذي يدخل به الإنسان في الإسلام، وإنما أعرض عن تعلم تفاصيل الدين وتفاصيل الأحكام كسلا أو لعدم تفرغه لذلك، فهذا الإعراض معصية ولا يعد ناقضا من نواقض الإسلام. الثالث من الأقسام من كان ضلاله لعدم بلوغ الرسالة،
وعجزه عن الوصول إليه، فالله تعالى لا يعذب أحدا إلا بعد إقامة الحجة عليه. ذكر الشيخ محمد رحمه الله تعالى في نواقض الإسلام هذا الناقض، وهو الإعراض عن دين الله تبارك وتعالى، لا يتعلمه ولا يعمل به. وذكر الدليل على كفر المعرض فقال: والدليل قوله تعالى: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. قال ابن كثير رحمه الله: أي لا أظلم ممن ذكره الله بآياته وبينها له ووضحها ثم بعد ذلك تركها وجحدها وأعرض عنها وتناساها كأنه لا يعرفه. قال قتادة رحمه الله: إياكم والإعراض عن ذكر الله، فإن من أعرض عن ذكره فقد اغتر أكبر الغرة وأعوز أشد العوز. ولهذا قال تعالى متهددا لمن فعل ذلك: إنا من المجرمين منتقمون، أي سأنتقم ممن فعل ذلك أشد الانتقام. لا أحد أظلم ولا أزيد تعديا ممن ذكر بآيات ربه التي أوصلها إليه ربه، الذي يريد تربيته وتكميل نعمته عليه على يد رسله، تأمره وتذكره مصالحه الدينية والدنيوية، وتنهاه عن مضاره الدينية والدنيوية التي تقتضي أن يقابلها بالإيمان والتسليم والانقياد والشكر. فقابلها هذا الظالم بضد ما ينبغي، فلم يؤمن به ولا اتبعها، بل أعرض عنها وتركها وراء ظهره، فهذا من أكبر المجرمين الذين يستحقون شديد النقمة. ولهذا قال تعالى: إنا من المجرمين منتقمون. ومن الأدلة على كفر المعرض قوله تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال: ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال: كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. قال السعدي رحمه الله: ومن أعرض عن ذكري، أي كتابي الذي يتذكر به جميع المطالب العالية، وأن يتركه على وجه الإعراض عنه، أو ما هو أعظم من ذلك بأن يكون على وجه الإنكار له والكفر به، فإن له معيشة ضنكا، أي فإن جزاءه أن نجعل معيشته ضيقة، ولا يكون ذلك إلا عذابا. وفسرت المعيشة الضنك بعذاب القبر، وأنه يضيق عليه قبره ويحصر فيه ويعذب جزاء لإعراضه عن ذكر ربه. ونحشره، أي هذا المعرض عن ذكر ربه، يوم القيامة أعمى، أعمى البصر على الصحيح. قال: كذلك أتتك آياتنا فنسيتها بإعراضك عنها وكذلك اليوم تنسى، أي تترك في العذاب. فأجيب بأن هذا هو عين عملك والجزاء من جنس العمل. فكما عميت عن ذكر ربك وعشيت عنه ونسيته ونسيت حظك منه، أعمى الله بصرك في الآخرة، فحشرت إلى النار أعمى أصم أبكم، وأعرض عنك ونسيك في العذاب. وقوله تعالى: كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. فهذا أيضا من الأدلة على كفر المعرض. قال السعدي رحمه الله: قوله تعالى: وقد آتيناك من لدنا ذكرا، أي عطية نفيسة ومنحة جزيلة من عندنا. ذكرا وهو هذا القرآن الكريم
ذكر للأخبار السابقة واللاحقة، وذكر يتذكر به ما لله تعالى من الأسماء والصفات الكاملة، ويتذكر به أحكام الأمر والنهي وأحكام الجزاء. وهذا مما يدل على أن القرآن مشتمل على أحسن ما يكون من الأحكام التي تشهد العقول والفطر بحسنها وكمالها. ويذكر هذا القرآن ما أودع الله فيه. وإذا كان القرآن ذكرا للرسول ولأمته فيجب تلقيه بالقبول والتسليم والانقياد والتعظيم، وأن يهتدى بنوره إلى الصراط المستقيم، وأن يقبلوا عليه بالتعلم والتعليم. وأما مقابلته بالإعراض أو ما هو أعظم منه من الإنكار فإنه كفر لهذه النعمة، ومن فعل ذلك فهو مستحق للعقوبة. ولهذا قال: من أعرض عنه فلم يؤمن به أو تهاون بأوامره ونواهيه أو بتعلم معانيه الواجبة فإنه يحمل يوم القيامة وزرا، وهو ذنبه الذي بسببه أعرض عن القرآن وأولاه الكفر والهجران. ومن الأدلة أيضا على كفر المعرض قوله تعالى: حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. قال الطبري رحمه الله: فاستكبروا عن الإصغاء له وتدبر ما فيه من حجج الله، وأعرض عنه أكثر هؤلاء القوم الذين أنزل هذا القرآن بشيرا لهم ونذيرا. فهذا ناقض من نواقض الإسلام العظيم، وهو الإعراض عن دين الله تبارك وتعالى، لا يتعلمه ولا يعمل به. وقد مر أن ذلك إنما يقصد به أن يعرض عن الأصل الذي يصير به مسلما. وأما ما وراء ذلك من الأمور التي تتعلق بالأحكام وتفريعاتها فإن الله جل وعلا لم يجعل ذلك لكل أحد من المسلمين، وإنما يطيق ذلك العلماء وطلاب العلم. ولم يفرض ربنا تبارك وتعالى على العوام أن يكونوا عالمين بتفاصيل الأحكام وبدقائق الشريعة، ولكن لا بد أن يعلم المسلم ما يصير به مسلما. ومن تمام علمه بما يصير به مسلما أن يعلم ما ينقض إسلامه بعد إذ يصير إليه، لأنه إذا لم يعلم ذلك خرج من الملة يدري أو لا يدري. فهذا الإعراض عن دين الله تبارك وتعالى على هذا النحو هو الذي أدى إلى الوقوع في مخالفة الأصل العظيم الجليل من الموالاة والمعاداة ومن الولاء والبراء. فإن أكثر المسلمين لم يعنوا أنفسهم بالنظر في هذا الأمر الكبير وأعرضوا عنه إعراضا، مع أن المسلم لا يكون مسلما إلا إذا والى المؤمنين وعاد الكافرين، فهذا مما يصير به الرجل مسلما. فإذا لم يحققه لأنه لم يعلمه وأعرض عن ذلك فلم يبحث عنه فإنه يكون قد وقع في أمرين عظيمين: أعرض عما يصير به المسلم مسلما من أصل الإسلام العظيم فتورط تبعا لذلك فيما ينقض به دين الإسلام العظيم الذي يدعي أنه ينتمي إليه. ولا فرق في هذه النواقض التي ذكرها الشيخ بين الهازل والجاد والخائف إلا المكره، وكلها من أعظم ما يكون خطرا ومن أكثر ما يكون وقوعا، فينبغي للمسلم أن يحذرها ويخاف منها على نفسه. ذكر الشيخ 10 نواقض، ومنها ما مر من مظاهرة المشركين، وما مر من الإعراض عن دين الله تبارك وتعالى لا يتعلمه ولا يعمل به. هذه النواقض وما وراءها مما ذكر لا فرق في جميعها بين الهازل والجاد والخائف إلا المكره. الذي
يقصد ما يقول أو يفعل هو الجاد، والهازل هو الذي لا يقصد وإنما يفعل هذا من باب المزح واللعب. وفي هذا الذي ذكره رحمه الله رد على المرجئة الذين يقولون لا يكفر حتى يعتقد بقلبه. لا فرق بين الجاد والهازل أو الخائف على جاهه وماله إلا المكره، إذا أكره أن يقول كلمة الكفر ولم يمكنه التخلص من الظلم إلا بها، فقد رخص الله له في ذلك: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. فهذا الشرط، ويكون قصده دفع الإكراه فقط، لأن قلبه لا يعتقد بما يتلفظ به. قال العلامة ابن باز رحمه الله: إنه لا فرق في جميع هذه النواقض بين الهازل والجاد والخائف على ماله وجاهه إلا المكره، وكلها من أعظم ما يكون خطرا وأكثر ما يكون وقوعا، فينبغي للمسلم أن يحذرها ويخاف على نفسه منها. ودليل ذلك قوله تعالى: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. فلا فرق في جميع نواقض الإسلام بين الهازل والجاد والخائف على ماله وجاهه إلا المكره. ودليل المكره قوله تعالى: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. فعلى المسلم أن يحذر من ذلك وأن يخاف، فإنه كثير الوقوع جدا. قال الشيخ محمد رحمه الله: ولا فرق في جميع هذه النواقض بين الهازل والجاد والخائف إلا المكره. فذكر حالات لمن فعل ناقضا من نواقض الإسلام. الحال الأولى: من أتى بناقض من نواقض الإسلام جادا جازما حكمه أنه يكفر. ومن فعل الكفر أو ناقضا من نواقض الإسلام جادا فهو كافر مرتد، كمن يسخر بالدين جادا أو يسخر بالرسول صلى الله عليه وآله وسلم أو يسخر بالثواب والعقاب إلى غير ذلك من الاستهزاء بدين رب العالمين. الحال الثانية: من أتى بناقض من نواقض الإسلام مازحا أو هازلا مستهزئا. ولا فرق في كفر الهازل المستهزئ بين أن يكون مازحا أو قاصدا لحقيقة الاستهزاء، وهذا لا خلاف بين العلماء في حكم. قال تعالى: ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. قال ابن العربي رحمه الله: لا يخلو أن يكون ما قالوه في ذلك جدا أو هزلا، وهو كيفما كان كفر، فإن الهزل بالكفر كفر لا خلاف فيه بين الأمة، فإن التحقيق أخو العلم والحق، وأما الهزل فأخو الباطل والجهل. وقال الشيخ سليمان بن عبد الله رحمهما الله تعالى: أجمع العلماء على أن من استهزأ بالله أو بكتابه أو برسوله أو بدينه كفر، ولو كان هازلا لم يقصد حقيقة الاستهزاء إجماعا. قاله في تيسير العزيز الحميد. وقد بين شيخ الإسلام رحمه الله أن وصف الهزل مهدر في نظر الشرع، وتبقى الكلمة المكفرة موجبة لمقتضاها. قال رحمه الله: كلمة الكفر والإيمان إذا قصد الإنسان بهما غير حقيقتهما صح كفره ولم يصح إيمانه، فإن المنافق قصد بالإيمان مصالح دنياه من غير حقيقة لمقصود الكلمة فلم يصح إيمانه. والرجل لو تكلم بكلمة الكفر لمصالح دنياه من غير حقيقة اعتقاد صح كفره باطنا وظاهرا، وذلك لأن العبد مأمور بأن يتكلم بكلمة الإيمان معتقدا لحقيقته،
وألا يتكلم بكلمة الكفر أو الكذب جادا ولا هازلا. فإذا تكلم بالكفر أو الكذب جادا أو هازلا كان كافرا أو كاذبا حقيقة، لأن الهزل بهذه الكلمات غير مباح، فيكون وصف الهزل مهدرا في نظر الشرع لأنه محرم، فتبقى الكلمة موجبة لمقتضاه سواء كان جادا أم كان هازلا، تبقى الكلمة موجبة لمقتضاه. قال ابن القيم رحمه الله: المستهزئ والهازل يلزمه الطلاق والكفر وإن كان هازلا، لأنه قاصد للتكلم باللفظ، وهزله لا يكون عذرا له بخلاف المكره والمخطئ والناس، فإنه معذور مأمور بما يقوله أو مأذون له فيه، والهازل غير مأذون له في الهزل بكلمة الكفر والعقود، فهو متكلم باللفظ مريد له ولم يصرفه عن معناه إكراه ولا خطأ ولا نسيان ولا جهل، والهزل لم يجعله الله ورسوله عذرا صارفا، بل صاحبه أحق بالعقوبة. ألا ترى أن الله تعالى عذر المكره في تكلمه بكلمة الكفر إذا كان قلبه مطمئنا بالإيمان، ولم يعذر الهازل، بل قال: ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. وكذلك رفع المؤاخذة عن المخطئ والناس، ولم يجعل للمستهزئ عذرا، فلم يعذره في الاستهزاء بالله أو بآياته أو برسوله أو بكتابه ودينه وثوابه وعقابه، وإنما جعل العذر لمن كان مكرها أو مخطئا أو ناسيا أو جاهلا. وقد سئل الشيخ ابن باز رحمه الله هذا السؤال: ما حكم من يستهزئ بمن ترتدي الحجاب الشرعي وتغطي وجهها وكفيها؟ فأجاب رحمه الله بقوله: من يستهزئ بالمسلمة أو المسلم من أجل تمسكه بالشريعة الإسلامية فهو كافر، سواء كان ذلك في احتجاب المسلمة احتجابا شرعيا أم في غيره، لما رواه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رجل في غزوة تبوك في مجلس: ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء أرغب بطونا ولا أكذب ألسنا ولا أجبن عند اللقاء. فقال رجل: كذبت، ولكنك منافق، لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ونزل القرآن. فقال عبد الله بن عمر وأنا رأيته متعلقا بحقب ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم، إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. فجعل استهزاءه بالمؤمنين استهزاء بالله وبآياته ورسوله وبالله التوفيق. وسئل رحمه الله: ظهر في كثير من المجتمعات الإسلامية الاستهزاء بشعائر الدين الظاهرة كإعفاء اللحى وتقصير الثياب ونحوهما، فهل مثل هذا الاستهزاء بالدين يخرج من الملة؟ وبماذا تنصحون من وقع في مثل هذا الأمر؟ فأجاب: لا ريب أن الاستهزاء بالله ورسوله وبآياته وبشرعه وأحكامه من جملة أنواع الكفر، لقوله تعالى: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم، إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. قال: ويدخل في ذلك الاستهزاء بالتوحيد أو بالصلاة أو بالزكاة أو الصيام أو الحج أو غير ذلك من أحكام الدين المتفق عليه. أما الاستهزاء بمن يعفي لحيته أو يقصر ثيابه ويحذر الإسبال أو نحو ذلك من الأمور التي قد تخفى أحكامها فهذا فيه تفصيل.
والواجب الحذر من ذلك، ونصيحة من يعرف منه شيء من ذلك حتى يتوب إلى الله سبحانه وتعالى ويلتزم بشرعه، ويحذر الاستهزاء بمن تمسك بالشرع في ذلك طاعة لله ورسوله، وحذرا من غضب الله وعقابه والردة عن دينه وهو لا يشعر. نسأل الله لنا وللمسلمين جميعا العافية من كل سوء، إنه خير مسؤول والله ولي التوفيق. الحال الثالثة مما ذكر الشيخ محمد رحمه الله: من أتى بناقض من نواقض الإسلام خائفا وفي استطاعته عدمه. قال الشيخ سليمان بن عبد الله رحمهما الله: اعلم رحمك الله أن الإنسان إذا أظهر للمشركين الموافقة على دينهم خوفا منهم ومداراة لهم ومداهنة لدفع شرهم فإنه كافر مثلهم، وإن كان يكره دينهم ويبغضهم ويحب الإسلام والمسلمين. وقال رحمه الله: حكم الله تعالى هو هكذا، وهو حكم لا يبدل، أن من رجع عن دينه إلى الكفر فهو كافر، سواء كان له عذر خوفا على نفس أو مال أو أهل أم لا، وسواء كفر بباطنه أم بظاهره دون باطنه، وسواء كفر بفعاله ومقاله أم بأحدهما دون الآخر، وسواء كان طامعا في دنيا ينالها من المشركين أم لا، فهو كافر على كل حال إلا المكره. فالخائف الذي يقول كلمة الكفر أو يفعل فعل الكفر خوفا من الكفار لا يعذر، وذلك بأن يقول كلمة الكفر أو يفعل فعل الكفر كأن يذبح لغير الله أو يسب الإسلام والمسلمين لأجل الخوف من الكفار، أو يتنازل عن شيء من أمور دينه خوفا من الكفار، لأن هذا مداهنة. قال تعالى: ودوا لو تدهنوا فيدهنون. وقال تعالى: أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. وقال تعالى: وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. قال: والمداهنة لا تجوز في دين الله حتى لو كان الإنسان خائفا، بل يجب عليه أن يتمسك بدينه مع الخوف ما لم يصل إلى حد الإكراه، فتوقع الخوف لا يغني، والإكراه لا بد من أن يكون ما توعد به فيه متحققا. والدليل على أنه إن كان خائفا على نفسه أو أهله أو ماله فتكلم بكلمة الكفر حتى يبقى ماله أن ذلك كفر، قوله تعالى: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. فاستثنى الله تعالى حالة واحدة وهي المكره، بشرط أن يكون قلبه مطمئنا بالإيمان، إلا من أكره وقلبه مطمئنا بالإيمان. ثم قال جل وعلا: ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم، ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة. فالذي يكفر لأجل المال أو خوفا على ماله أو أهله استحب الحياة الدنيا على الآخرة وقدمها عليها، ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة. فإذا فعل الكفر خوفا على أهله أو خوفا على ماله أو خوفا على نفسه فإنه يكفر ولا يعذر بالخوف، لقول الله تعالى: ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة. الحال الرابعة مما ذكر الشيخ محمد: من فعل الكفر مكرها واطمأن قلبه بالكفر، بمعنى أنه لما أكره جزم على الكفر فإنه يكفر. الحال الخامسة: من فعل الكفر مكرها وقلبه مطمئن بالإيمان فإنه لا يكفر. وأما الإكراه فهو إلزام الغير بما لا يريده. الإكراه هو كل ما سمي في اللغة إكراها وعرف بالحس أنه إكراه، كالوعيد بالقتل ممن لا يؤمن منه إنفاذ ما توعد به، والوعيد
بالضرب كذلك. فالإكراه والإلزام والإجبار على ما يكره الإنسان طبعا أو شرعا، فيقدم على عدم الرضا ليدفع ما هو أضر. فالإكراه إذن هو حمل الغير قهرا على ما ينافي رضاه واختياره. فليس معنى الإكراه التهديد، بل معناه أن يكون إكراها ملزما بأن يوضع السيف على رقبته، أو يهدد من شخص قاتل ويعلم أنه ينفذ وعيده بأنه إن لم يكفر قتله في الحال، فهذا يكون مكره. فإذا اطمأن قلبه بالإيمان فلا يضره كونه يتكلم بكلمة الكفر أو يفعل الكفر. أما مجرد الخوف فقط على نفسه أو أهله أو ماله فهذا لا يبيح له الكفر. فهذه فروق دقيقة جدا كما ذكر الشيخ بعد أن عدد نواقض الإسلام العشر. ولا فرق في تلك النواقض جميعها بين الجاد والهازل والمستهزئ إلى آخر ما قال إلا المكره. فإذا أكره إنسان على الكفر وقيل له أكفر وإلا قتلناك أو ضربناك، أو أخذه المشركون فضربوه ولم يمكنه التخلص إلا بموافقتهم، جاز له موافقتهم في الظاهر بشرط أن يكون قلبه مطمئنا بالإيمان أي ثابتا عليه معتقدا له. فأما إن وافقهم بقلبه فهو كافر ولو كان مكره. فذكر شرطين: لم يمكنه التخلص إلا بموافقتهم، والثاني موافقتهم في الظاهر دون الباطن. والموافقة في الظاهر دون الباطن تسمى مداراة، والموافقة بالقلب لا تجوز ولو أكره، لأن القلب لا يقدر أحد على التصرف فيه إلا الله عز وجل، فهو وحده مقلب القلوب. والكفار لا يستطيعون السيطرة على القلب ولا يدرون ما فيه، فلا يجوز أن يوافقهم بقلبه، بل لا بد أن يبقى قلبه مطمئنا بالإيمان. قال تعالى: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم، ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. فلا بد في الإكراه من هذه الشروط: الأول أن يكون مكرها لا خائفا فقط، ولا مجاملا للكفار ليحظى عندهم بمنزلة أو ينال منهم منفعة، فلا يجاملهم في دين الله. الشرط الثاني من شروط الإكراه أن يكون قلبه مطمئنا بالإيمان، إنما يقول بلسانه فقط مع بقاء الإيمان في قلبه. الشرط الثالث أن يكون قصده دفع الإكراه لا إرضاء الكفار. يدل على هذا قوله تعالى: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. قال الجصاص رحمه الله عن هذه الآية: هذا أصل في جواز إظهار كلمة الكفر في حال الإكراه. وقال ابن العربي: لما سمح الله تعالى بالكفر به وهو أصل الشريعة عند الإكراه ولم يؤاخذ به، حمل العلماء عليه فروع الشريعة، فإذا وقع الإكراه عليها لم يؤاخذ به. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وضع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. والحديث أخرجه ابن ماجه واللفظ له، وصححه الألباني في الإرواء وغيره. قال شيخ الإسلام: أباح سبحانه عند الإكراه أن ينطق الرجل بالكفر بلسانه إذا كان قلبه مطمئنا بالإيمان، بخلاف من شرح بالكفر صدرا. وأباح للمؤمنين أن يتقوا من الكافرين تقاة مع نهيه لهم عن موالاته. ولهذا لم يكن عندنا نزاع في أن الأقوال لا يثبت حكمها في حق المكره بغير حق، فلا يصح بيع لمكره بغير حق، ولا يمين للمكره بغير حق. والإجماع منعقد على ذلك الحكم.
قال القرطبي: أجمع أهل العلم على أن من أكره على الكفر حتى خشي على نفسه القتل أنه لا إثم عليه إن كفر وقلبه مطمئن بالإيمان ولا تبين منه زوجته ولا يحكم عليه بالكفر. يكون الإكراه عذرا معتبرا في إجراء الأحكام بشروط هي: أن يكون المكره قادرا على إنفاذ وعيده، وأن يكون المكره عاجزا عن الدفع عن نفسه بأي صورة، وأن يغلب على ظن المكره وقوع الوعيد المتوعد به إن لم يفعل ما طلب منه، وأن يكون الضرر المترتب على الإكراه كبيرا كالقتل والضرب الشديد والحبس الطويل ونحو ذلك، بخلاف الحبس اليسير والضرب اليسير والشتم ونحو ذلك. فالإجماع منعقد على جواز التلفظ بالكفر تحت تأثير الإكراه، ووقع بين الفقهاء خلاف في جوازه في الفعل دون القول. قال ابن رجب: أما الإكراه على الأقوال فاتفق العلماء على صحته، وأن من أكره على قول محرم إكراها معتبرا أن له أن يفتدي نفسه به ولا إثم عليه، والأفضل والأولى أن يثبت المسلم على دينه ولو أفضى إلى قتله. وظاهر كلام الإمام أحمد رحمه الله أنه إذا قال له المشركون اكفر وإلا قتلناك أو ضربناك لا يكون مكرها حتى يعذبه المشركون. لما جاء يحيى بن معين فدخل على أحمد بن حنبل وهو مريض فسلم عليه، لم يرد عليه أحمد السلام، وكان أحمد قد حلف بالعهد أن لا يكلم أحدا ممن أجاب في المحنة حتى يلقى الله. فما زال يحيى يعتذر ويقول: حديث عمار، وقال الله تعالى: إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. فقلب أحمد وجهه إلى الجانب الآخر فقال يحيى: لا يقبل عذرا. قال المروزي: فخرجت بعد يحيى، وهو يعني يحيى جالس على الباب، أي باب أحمد. فقال يحيى للمروزي: أيش قال أحمد بعدي؟ قال: قلت يحتج بحديث عمار، وحديث عمار مررت بهم وهم يسبون فنهيتهم فضربوني، وأنتم قيل لكم نريد أن نضربكم فأجبت. قال المروزي: فسمعت يحيى بن معين يقول: مر يا أحمد غفر الله لك، فما رأيت تحت أديم سماء أفقه في دين الله منك. فكان لا يرى المكره مكرها لمجرد أن يقول له المشركون تابعنا وإلا قتلناك أو ضربناك أو حبسناك، حتى يكون قد عذبه المشركون، بل إنه يصل إلى حد عدم استطاعة تحمل ما يعذب به. هذه الأمور كلها مما ينبغي على الإنسان أن يتعلمه من دين ربه جل وعلا، وإلا فإنه ربما أتى بناقض من نواقض الدين وهو يحسب أنه من خلص المسلمين المؤمنين المحسنين، كما يقع في كثير من ديار المسلمين اليوم من مظاهرة الكفار المشركين على المسلمين في ديارهم واستجلاب هؤلاء القوم من أجل أن يوقعوا بالمسلمين في أعراضهم وفي أموالهم وديارهم وممتلكاتهم وفي معتقدهم بتبديل دينهم، لأنهم يتبعونهم لا محالة فيما تواضعوا عليه بل فيما يعتقدونه من الكفر، وإلى الله المشتكى وهو حسبنا ونعم الوكيل. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.